مرحبا بكم الناس الكل في قناتي اشرف الطرابلسي على اليوتيوب. مرحبا بالناس الكل. قبل ما نبدا الفيديو نترحم على الشهيد الوطن اللي توفى في الحادثة نتاع اكودا البارح، نترحموا عليه الناس الكل، وان شاء الله نتمنوا له الشفاء العاجل للعنصر الامني الثاني اللي هو معناه يقيم بمستشفى سهلول بسوسه. ان شاء الله ربي يرحمه كما قلنا، وان شاء الله كذلك الشخص الثاني اللي معاه ان شاء الله يا ربي يشفيه، وان شاء الله معناها كما نقولوا نشوفوه يرجع في احسن مكان على كل. لكن المشكلة نتاعنا اليوم ماهوش هذه، المشكلة نتاعنا اليوم انه فما راجل مروح كان يخدم، يعني كان يخدم في الخدمة نتاعو، يخدم في restaurant، مروح على ظهره هو جا وقت الحادثة بالضبط. المشكلة الوحيدة انه هو ملتحي شوية، كان يخدم كما قلنا في resto ومروح. في لحظة هبط عليه الأمن الكل. bon الأمن صاحبهم متوفي وكل شيء، رانا مش باش نجيو مع حد ضد حد، باش نكونوا واقعيين، باش نحكيو معناها كما نقولوا احنا في الوسط، احنا باش نحكيو في الوسط، مانيش باش نجيو مع حتى حد آخر. المشكلة يا جماعة انه الشخص هذا ما عمل حتى شيء، كمل الخدمة، يخدم في restaurant، وجاب ربي فما تسجيلات فيديو انه كان يخدم وانه روح وانه يخدم عنده برشا معناتها في البلاصة هذيا، وفما شهود. المشكلة انه توقف، تضرب، تهان، الضرب معناها اكثر من اللي انتم تتصوروا. توقف، بعد ما توقف هبط الصورة نتاعو على الفيسبوك، ويا ناس ما كان باس، اشد انواع السب انا ريتها في الفيسبوك، يلي بيك يلي عليك يا ارهابي يلي حاسيله بكل صراحة، معناها حاجات غريبة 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 على الاخر. Bon كما قلنا من الاول مانيش باش نجيو مع حتى حد، احنا معناها باش نكونوا واقعيين، باش نحكيو الامور كيف ما هي. هي عملية غادره، هي عملية جبانه، معناها شفنا اللي توفى معناها مازال صغير، كيفاش معناها خلى معناها صغير تقريب، وضعية صعبة وصعبة جدا. الناس هذوما ناس جبناء، ناس هذوما ناس معناها ما يتحاوروش، يعرفوا كان القتل والغدر وذي كل متفاهمين فيه يا جماعة، مانيش باش نخرجوا من الاطار هذا. لكن يغيظ الشخص، انا عملت فيديو على الشخص هذا خاطر غاضني، انسان ما عمل شيء، يضرب، يتهان، يتسب، كل شيء عليه. قل لي انت جا في ساعة ماهيش هي، OK نسمعك، لكن انا نطالب، انا عملت الفيديو هذا باش نطالب انه الناس الكل تعتذر يا خويا، الناس الكل الفيسبوك اي واحد يا كتب يا ما كتبش، يا حتى نوي، نجم انا نرى تصويره وننوي، سبحان الله ما قلتلكمش راكم غالطين، الناس الكل نجموا نغلطوا خويا، الناس الكل تبارتاجي التصويره نتاعو، والناس الكل تكتب حتى كلمتين كيما نتاع اعتذار، كيما تكتبوا جريدة نتاع سبان شخص ما عمل حتى شيء، كيما خويا نطلبوا الاعتذار منه الشخص هذا. الشخص هذا تفرجت انا في الفيديو نتاعو، ظاهر زوالي مسكين، ظاهر كجماعة اللي يروح يمشي معناه يخدم ويروح وما عنده حتى حاجة، فهمت؟ déjà تسيب هو معناه ما لقاو عليه حتى شيء، لقاوه بالحق منظم يخدم، رجعوا الفيس على ال resto، شافوا تسجيلات، شافوا كل شيء، ما لقاو عليه حتى شيء، تسيبوا. لو كان جت الدنيا دنيا، لو كان جت بلاد بلاد، وانا ما نزربش، ينجم يصير هذا، ما نحبش نزرب، يصير له تكريم من الرئاسة. اي نعم، كيما نكرموا الوزير، كيما نكرموا الناس اللي ما تستحقش انها تتكرم، فما فنانين يتكرموا يحطوا لهم هكا وما يستحقش انه يتكرم، حاشا البعض، فما بعض الفنانين نحترموهم ونقدروهم ومحليهم. السيد هذا يستحق يتكرم. مانيش نحكي على امور، انا مانيش نحكي على الامور المادية، bon المعنوية ذيك مفروض عليكم. الامور المعنوية انه الراجل معناها تعمل له تكريم معنوي، دي حاجة لا بد منها. هذاك كان جاي في بلاد تحترم نفسها يصير له تكريم معنوي وتكريم مادي يا جماعة. اي نعم، انت اعتديت على شخص ما عمل حتى شيء بغير وجه حق، معناها من غير حتى شيء، انسان مروح يستنى مسكين فاش باش يروح. لقى الضرب، لقى كذا. رانا ماناش ضد، ماناش نعمل فيديو هذا باش نقول الامن يضرب وكذا. احنا او في اول فيديو قلت ان شاء الله ربي يرحمه الامني اللي توفى، كنا معاه، كنا ضد الارهاب، كنا معناها ضد الديمقراطيه، ضد الحريات، ضد كل شيء، ماناش ضد الحاجة هذيا. لكن وقت اللي الانسان يغلط، وقت اللي الانسان يتعدى له على حقه، رانا نقفوا ونسجلوا، وربي سبحانه هو اللي شاهد مع الحق. رانا نجيو ضد اي انسان تتخيلوا في بالك. انتم يا جماعة الامن، نعرف صاحبكم توفى، نعرف صاحبكم الاخر في الانعاش، نعرف انتم في حاله غير عادية، هذا الكلام مش تقولوا الناس والله ما هم، نعرف هذا الكل نعرف، واللي صار صار. تو انتم زاده اللي ضربتوه مش لازم، فما عباد ضربته في بالي، فما اعتداء لفظي وجسدي. العباد اللي اعتدت عليه جسديا تعتذر له، اعتذروا له يا جماعة، راهو ماهوش عيب كإنسان نغلطوا في حقه قولوا له سامحنا، ما فيها حتى عيب وحتى مشكل. ان شاء الله الناس الكل نتمناو الناس الكل انه معناها نعتذر للشخص هذايا، انه الشخص هذايا يرجع له حقه، انه الشخص هذايا نقفوا معاه الناس الكل. فقط معناها انا سجلت الفيديو هذايا خاطر والله يا جماعة عيب ظهر زوالي الراجل وكل شيء، تكريم من الرئاسة. راهو مانيش نحكي في حاجة قوية على الاخر، مانيش نحكي يا جماعة في حاجة قوية وقويه على الاخر. يكرموا قيس سعيد، يجيبوا غاديك قدام الناس الكل، يقولوا رانا نطلبوا الاعتذار منك انت، الله غالب في بالنا انت ارهابي، الله غالب غلطنا فيك خاطر عامل لحية، الله غالب. الجماعة اللي ضربوه زاده يعتذروا له، خاصة الجماعة اللي في الفيسبوك واللي في التويتر وفي المواقع الكل اللي شوهتوا الراجل عن غير قصد. سيدي كلنا عن غير قصد، ما فيها بيس. هاكا تصويرته غاديك، هبطوا له تصويرته في ال profil نتاعك، قل له سامحنا يا شخص، سامحنا يا سيد، راهو غلطنا، الله غالب تسرعت، فما برشا مواقع وفما برشا كذا تسرعت، تك يحبوا على فيسع فيسع، هبط تصويرته هبط كذا، اعطيه الكلات. نعتذر خويا، وانا واحد من الناس لا سبيتك لا حتى شيء، نعتذر منك خويا باسمي انا نعتذر منك، معناها نجم نقول لك حتى خويا الكبير ولا نقول لك بابا ولا تحب انت، نعتذر خويا منك، وان شاء الله يا ربي توصل الصوت هذا للناس الكل، ونعملوا عقلية باهيه على الاخر. كي انسان يغلط نهبطوا عليه الناس الكل، اما كي انسان يظهر ماهوش غلط زاد نعتذروا له الناس الكل، وان شاء الله نحطوك فوق راسنا، معناها ان شاء الله نعملوا حملات انه باش نجموا نعاونوه الشخص هذايا، وان شاء الله يا ربي معناها ما صار حتى شيء، وتحيا تونس، وربي يرحم الشهيد ويرحم جميع الشهداء اللي قبل اللي فاتوا، وان شاء الله تونس ديما بخير ونتغلبوا بقدره ربي على الارهاب. السلام عليكم الناس الكل، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تاخذ حقك، ان شاء الله تاخذ حقك. ميرسي ناس الكل.